ألو، أهلين سالي. شو وين انتي؟ طالعة بدوني؟ لا أنا بالبيت، بس عم بدير بالي على بنات خالتي. من إمتى؟ وبالعطلة كمان؟ ما تقلقي، خالتي بتعطيني مبلغ مرتب، بقعد معهم يوم وبضل أصرف باقي الأسبوع، وبعدين الأولاد الصغار بيسلوا كتير، ما بتصدقي. آخ سالي برجع بحكي معك. باي. بابا أنا بدي أشتغل، بدي أعتمد على حالي وبدي أعبي وقتي. كيف يعني؟ هي رنا بتدير بالها على قرايبها وبتاخد مصاري كمان. قرايبها؟ بس إحنا ما عنا قرايب صغار. طب شو أعمل يعني؟ مرحبا يا جماعة. هاي ماما. كيف حماتي؟ لسه مش قادرة تمشي منيح ونفسيتها مش بزيادة، اضطريت أنظف لها كل البيت غصباً عنها. يعطيك العافية. ليش ما حكيتي؟ كان إجينا ساعدناكي. خلص سلكت، بس لازم نشوف شو بدنا نعمل الأيام الجاي. إذا بنلاقي حدا يجي يساعدها ويسليها بكون ممتاز. عندي فكرة. ما كنت قبل شوي قالت لي حالك بدك تعبي وقتك. بس مع صغار. أنا ما بدي أضل أسمع نفس القصص وضلها تحكي عن بنت خالتي وكيف هي أحسن مني، وأصلاً التيتا ما بعجبها العجب. وبصراحة أنا كنت عم بدور على إشي أعمله بمصاري، مش إشي أعمله ببلاش. طيب خلص، أنا رح أعطيكي مبلغ آخر الشهر، منيح هيك؟ انتو شو عم تحكي؟ بدك إياها تساعد ستها عشان المصاري؟ خلص أنت ما عليك. مرحبا تيتا. ليش شو كل هالأغراض؟ على فكرة أنا وقفت اشتراك النت من زمان. شو؟ قصدي تيتا أنا جاي أساعدك، وإحنا أصلاً كتير نتسلى مع بعض. أكيد ما رح يوافق. ليش لا؟ أصلاً إحنا بنعرف عن الطيور أكتر منه، وبعدين إحنا رح نقول له إنه رح نساعده. بعدين هو بس ينبهر فينا أكيد رح يعطينا مبلغ. صح، سالي ورنا مش أحسن منه. أذكر أنه في مثل هذا اليوم بات قلبي يرقص فرحاً بقدومك، فقد أتيت إلى منزلنا لنوثق حبنا ونسير في هذه الحياة معاً ممسكة بيدك. ليتك تعلم كم أحبك وأشتاق لك، فلا شيء يكمل أو يكون دونك. كل عام وأنت بخير حبيبي، زوجتك. تيتا أنتي بتحبي الكتابة؟ هوايتي المفضلة لحد اليوم، بكتب نثر وشعر وقصص. عن جد؟ يعني أنا طالعة إلك كتير بحب الكتابة. تيتا احكي لي أكتر عن كتاباتك. لا عمو، الدراسات الجديدة بتقول إنه لازم تطعمي العصافير توت وكرز وتفاح كل يوم. كل يوم؟ زي ما قلنا لك عمو، في نظام غذائي معقد للطيور. بعدين أنا ملاحظ إنك أنت مش محمم العصافير. الطيور يجب أن تستحم يومياً برذاذ الماء. يومياً؟ إحنا البشر ما بنتحمم كل يوم. مش معقول تيتا، ما كنت عارفة إنه أنتي هالقد رومانسية وشاطرة بالكتابة. صحيح، كل سنة وأنتي سالمة. اليوم ذكرى خطوبتكم صح؟ آخ على هذا اليوم. أجا جدك معجوق ولابس بدلة جاره، وكان جاره قصير كتير، يعني البدلة أجت عليه شورت. بس الحمد لله الكلسات كانوا طوال. بس المشكلة كان لونهم أخضر. احذري إمتى آخر شعر كتبته؟ إمتى؟ يوم عيد ميلادك. عيد ميلادي أنا؟ عن جد تيتا؟ عن جد بتحبي تسمعيه؟ أكيد. شوي اجري بتوجعني. عمو معلش تسمح لنا نفرجيك الطريقة الحديثة في تنظيف الأقفاص؟ اتفضل. إحنا لازم نطلع كل إشي، وبفرشاية الأسنان بننظف القفص بالكامل. إحنا دارسين كل إشي عن العصافير عمو، مثل ما قلت لك. يزن افتح القفص وأنا بنقل العصافير. آخ إيدي. يا ولاد شو عملتوا؟ تعالوا لهون، رجعوا العصافير. أنا مش عارفة شو اللي أنت عملتيه مع التيتا، بس بتقول لو تشوفي سالي ولو تشوفي سالي، متكتكة مرتبة شطورة. مش لهالدرجة.
صراحة خجلتوني. برافو عليك يا بابا. التيتا صارت تحس اليوم قصير ونفسيتها صارت أحسن. بصراحة تستاهل المكافأة. بابا وماما، التيتا أعطتني إشي أهم كتير من المصاري، واكتشفت إني ما أعطيت حالي فرصة إنه أمضي وقت كفاية معها وأتعلم منها. واحذروا شو؟ رح أضل كل يوم أروح عند تيتا، واتفقنا نصير نكتب قصص أنا وياها.